العرض بقى مش بالطول. ماشي ماشي يلا بس خلاص عشان بقى. عشان انت بتتفرج على الكمبيوتر مش هتلف دماغك. ايوه خليها كده بس ده الشمس في وشك انت كده. تعالى كده تعالى كده مش كده تعالى من تحت تعالى من تحت الظله بتاعت الشجره دي. لا لا قوم صور من تحت اسمع الكلام خليك عند راسك هنا بدلة الشجرة هنا وهنا ما هو مش تدري بص يعني انا واحد اهو تمشي ازاي ولا تعمل ايه انت بس دراعك يطلع سن خلاص اه وانت تخش بقى ايه يعني تطلع كده من داخل كده بتشال بسهوله صح جد بص تعمل ايه بص تعمل ايه انا مش هعملها انا هقول لك تعمل ايه تخش كده انت اثبت انت انا اعرف انت اثبت انا اللي عملها تاني بس مش هعملها ماشي اطلع بس هنا بس بس خش كده هنا ايش انا خفيف مش شايل النضاره دي لا عادي يعني انا هتقلب انت تخش ايوه تخش بوسطك كده ايوه تقلب اه اه تحت اه اه ودي من هنا تقوم بتشيل دي وترفع دي كده فاهم روح يلا يلا ما تخافش هاني هيتكسر بس غلط في الشيء هو المفروض هيدفع على وسط مصر عايز تعملها تاني؟ يعني لازم انا ميت بقى الميت بتاعي ده اه بص تخش كده يلا يلا يا حجي يا عمو